يعني حين تعاملنا مع هذا الاسم العظيم، اسم الله العليم، وهذه الصفة الجليلة لربنا تبارك وتعالى، ونحن ندرك أن الله جل وعلا لا تخفى عليه من عباده خافية، كيف نتعامل مع هذا؟ اولا اخونا الكريم الله يكرمه اظن ابو عمر تكلم على حاجات يعني طيبة ولابد للناس ان يفهموها ايضا، لكن حينما نتكلم بصورة ايضاحية اكثر من العنصرية، لانه طبعا العناصر لانه يعني تكلم دقيقتين او كده او دقيقة، لكن نتكلم في اخطر قضية في آثار اسم العليم في قلوبنا. طبعا لابد ان احنا نؤمن بأن هذا اسم ونتعامل بهذه الصفة. أخطر قضية كما قلنا وطرحناها، وهي أن علم الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. دي أخطر قضية. أخطر قضية أن الله محيط بالأشياء، وأن الله أنزل منهجا يبين لنا مراده من مراده من خلقه. مش كده؟ طيب، هي القضية هذه قضية إيمانية خطيرة جدا يتعرض لها الإنسان كل يوم. فإذا تعرض الإنسان لظرف من الظروف أو لعمل أو لزواج أو يعني تصرف من التصرفات في يومه، لابد أن يسأل أول ما يسأل: هل جاء شيء عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم في هذا العمل حكم؟ هل جاء حكم من الله في هذا؟ هل جاء توجيه منه سبحانه في هذا؟ هل جاء توجيه من النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يسأل عقله؟ ليه؟ قال: لأن ثقتي فيما أتى من الله وثقتي فيما ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل من ثقتي في عقلي، وأفضل من ثقتي لقدرتي، وأفضل من ثقتي في إعلام الناس ليه. يبقى هنا قضيتين: القضية الأولى إيمان بما ثبت عن الله وعن رسوله، وإيمان أيضا بعقل وما تكلم به الناس. أيهما عندي الأولوية إذا تعرضت لظرف من الظروف أو لتصرف من التصرفات؟ مثلا أنا أريد أن أتزوج، أو أريد أن مثلا أعمل في عمل مشروع كبير. حينما أقول أنا نوعية هذا العمل، أقول: هل جاء من الله فيه توجيه؟ هل جاء من الله من الرسول فيه توجيه؟ أولا قبل أن أسأل أي أحد إلى الكتاب والسنة. على طول نرجع إلى الكتاب والسنة. وهنا لابد أن نفهم إذا تعارض، يبقى أول حاجة نسأل هذا، ثم نتكلم بالعقل، وبعدين نتوكل على الله. ولذلك جعل الله الاستخارة، يعني النبي صلى الله عليه وسلم جعل الاستخارة، حتى الصحابة كانوا يستخيرون الله في شعث نعلهم. ليه؟ لأن هم عندهم علمهم قاصر، وعلم الله ليس محدود، لا محدودة ومطلق يعني. فهم يسلمون علمهم القاصر للعلم المطلق سبحانه وتعالى، علم الله المطلق سبحانه وتعالى. ولذلك يعني يخرجون من حولهم وقوتهم إلى حول الله وقوته. على ذلك لو تعارض ما جاء من العقل وما جاء من النقل الصحيح، أيهما نأخذ؟ قال: لابد أن تأخذ بالنقل الصحيح من الكتاب والسنة. وأن تتهم عقلك هو الذي لا يفهم ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم وما جاء عن الله تبارك وتعالى. ليه؟ قال: لأن عقلك في فهم الأشياء يعتمد على إمكاناته. أما النقل الصحيح الذي جاء من عند الله ومن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا بد أنه يكون أن يتكلموا بأشياء لا تدركها عقولنا.